السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهاردة طبعا قلنا نغير جو، فاحنا طبعا رحنا النادي، رحنا البحر يعني. فالجو جميل جدا ومنظر الزرع حلو قوي والبحر، فقلت اوريهولكم حاجة كده يعني. ما شاء الله الجو جميل جدا. هنشوف البحر مع بعض. احنا في دخلة النادي لسه. هو طبعا لسه الريم الاخضر في يعني في حاجه خضرا كده، اللي هو الزرع اللي بيطلع في الميه ده، فلسه بيشيلوه في النادي. يا كوكي الميه حلوه، يا كنزي الميه حلوه، حمودي الميه حلوه. طبعا الجو جميل جدا، حلو قوي. الهواء طبعا رائع. ده صوت السفن. الجو طبعا رائع. انا بتكلمش كتير عشان صوت الهواء طبعا. متنسونيش بقى يا حبايبي باللايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.